عندنا 2014 عندنا 2014 Lancement 2014. Donc, le prof réchauffe maintenant les compétences d'étudier un mouvement suivant un plan incliné. Ou même là, chute parabolique. La plupart des nationaux, tu connais, deux parties, c'est trois parties. Tac, tac, tac. On a la première partie. Il y a le plan incliné. C'est nous autres présents. عندك اخويا هنايا لو بوان ا عندك اخويا هنايا لو بوان بي عندك اخويا هنايا الفا بطبيعه الحال ليكزارسيس كامل كيتكلم على واحد لو سكيور واقيلا هذاك لو سكيور انا ما غنحلش معاه il suffit de le représenter par un corps ponctuel S باش ما نبقاش ندابز انا وياه ثاني حاجه غدير شنو هي غتصل لو روبير le repère ديال غيكون OX confondu مع le plan accélération de l'ocelle de même sens que le mouvement OX l'autre axe غيكون عندنا هو OY perpendiculaire vers le haut هو Y مزيان عطاك لي دوني انا ما غنقراش باش ما نضيعش الوقت غنمشي نيشان premièrement l'étude ديال الموفمون sur la partie AB هي عندنا VB connu عندنا le mouvement se fait avec frottement عندنا PB connu etc. En appliquant le deuxième loi de Newton, trouver en fonction de alpha A et G l'expression de coefficient de frottement. أول مشكل لقيناه هو كاين دي زاليف اللي يا إما ما عارفينش شنو هو الكوفيسيون دو فروتمون يا إما نساو شكون هو الكوفيسيون دو فروتمون. حطوه هو الأول نديرو رابيل. كوفيسيون دو فروتمون ولا باش نفهمو أكثر. كوفيسيون دو فروتمون تيبان ملي كتكون هذا الموفمون افيك فروتمون. موفمون افيك فروتمون كتقول لنا بأن R غتكون انكليني على Y في لو سونس انفيرس دو موفمون. يعني غنرسمو R غنرسمها في هاد لا بارتي. فصافي فيما بغا يسمي ماشي ضروري ولكن انا غنرسمها دون مانيير باش البروجيكسيون ديالي يبان. دونك هاد ار الا بروجيتيناها على اي هنايا طق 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 عرفتي شكون هو هذا؟ شكون هي هذا بالو ولا هنايا شكون هو هذا؟ سي لا رياكسيون نورمال اف ال ولا البروجيكسيون ديالها هنايا بروجيكسيون نورمال شنو عطينا هنايا؟ عطينا لا فورس بوزيتيف اللي هي لا فورس دو فروتمون بوزيتيف. دونك شكون هي اللي عندنا هنايا سي بوزيتيف. هاد لونغ اللي عندنا هنا بين ار و ار ان هذه اللي عندنا هنا كتسمى معروفه كتسمى اونغل دو فروتمون في اللي هي لونغ اللي ما بين ار ان و ار توجور وما كتبان حتى كتكون عندها الموفمون افيك فروتمون كتخلق معاها الكروندور شكون هو ك اللي هو كوفيسيون دو فروتمون دون بار كيساوي لنا طونجونت في دوطر بار الا بغيت تساوي لنا طونجونت هو لوبوزي على لادجاسون لوبوزي شكون هو ميم اف يعني غيكون عندنا هو اف على ار ان. دونك باش تحسب نتايا باش تحسب كا عندك دو بوسيبيليتي سوا تكون عارف ا في ودير لها طونجون سوا تكون عندك اف و ار ان وتغومبلاسي بيسي. هاد التمرين غيمشي معاك هنا غيمشي معاك الاف الكا مع اف مع ار ان غتقلب على بوزيتيف وتقلب على ار ان باش تلقى لو كوفيسيون دو فروتمون كا. هذا هو ليسبري ديال السؤال الاول. دونك نبداو حنايا السؤال الاول كيتكلم على هذاك لو كوفيسيون دو فروتمون. خاصنا نديرو دوزيام لوا دو نيوتن. دوزيام لوا دو نيوتن شنو كتقول لنا؟ حنا كنا سميناو كنا سميناو آداب تطبيق لا لوا دو نيوتن. آداب شنو هو الآداب ديالو؟ سيستيم étudié bilan des forces dans un repère terrestre supposé galilien on applique la deuxième loi de Newton. ضروري دير هادشي مازالش نجي نحطو نيشان واخا نمشيو لهادشي شكون هو؟ سيستيم étudié نورمالمون في ليكزارسيس عندنا شكون هو؟ سي ان سكيور دونك حتى انا غنسميها فاك هنايا سكيور ها هو بيلون دي فورس عندنا هنايا ها هو دو بوان. شحال من فورس عندنا؟ عندنا دو فورس بي و ار و بيان حيد درتي هاد ار يا اما نكتبوها ار يا اما نقسموها على جوج حيت نورمالمون ديك ار بلاص ان فيها جوج ديال لي كومبوزون يا اما نكتب ار يا اما نكتب ار ان بوتيت. انا تعلمت معاكم هنا في القياس كنكتبوا غير ار و ار ان بوتيت كيبانوا لنا في لي بوزيسيون جوجهم صحاح صافي. ايا هيما دونك عندنا هنا شكون هو هذا 100 بوا هذا عندنا هنايا 100 بوا وهذه اللي عندنا هنا شكون هي réaction du plan هاي. دونك لا فراز ديال الشهيره شكون هي؟ dans un repère انا غنديرها en bref dans un repère terrestre galilien طرق طق طق on applique شنو on applique
la deuxième loi, on applique la deuxième loi de شكون؟ de Monsieur Newton. Deuxième loi de Monsieur Newton, شكون هي؟ كتقول لي سيغما دي فورس يعني بي بلس ار ايكال ام فوا ار جي. انا باغي كا كوفيسيون دو فروندمون، يعني خصني نقلب على من؟ خصني نقلب على بوتي اف وخصني نقلب على اف ان مروه. خصني نقلب على اف وخصني نقلب على اف ان. بيني وبينك الهضره، الا بغينا بوتي اف جو دوا بروجيتي سور شكون؟ سور اكس، حيت عندنا اف سويفون اكس. ولا بغينا اف ان جو دوا بروجيتي سويفون شكون؟ سويفون ايكغيك. اذا الا بغيتي شي نهار اف غتبروجيتي على اكس، ولا بغيتي شي نهار اف ان غتبروجيتي على ايكغيك. علاش؟ لان اللي مرسومه مع اكس اللي مرسومه مع ايكغيك. غنزيد انا نرسم هنا، شنو غنزيد نرسم؟ غنزيد نرسم هنايا شكون؟ لو بوا بي، ها هو غنحتاجو تا هو. دونك انا هنايا خصني ندير دو بروجيكسيون. حنا مولفين في التمارين ديالنا كنبروجيتي سويفون ان سول اكس اللي هو لاكس ديال الموفمون، اما دابا هو تيفرض عليك، انت باغي بروجيتي مع اكس غتبروجيتي مع اكس، وباغي اف ان مع ايكغيك غتبروجيتي على اف ان صحا، ماشي بغو واخا. دونك غنمشيو نبروجيتيو على اكس، غنمشيو نبروجيتيو على اكس، ها هو غندير حاجه بحاجه. غنجي انا اول حاجه هنا غندير تيك طق طق بروجيكسيون ها هي سور شكون؟ سور او اكس طق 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 دو بوان. غنحيدو لي فيكتور وغنديرو خويا بي اكس زائد ار اكس كيساوينا ام ا اكس. زوينين زوينين. بيني وبينك ا اكس شكون غيكون عافاك؟ هو ام ا. علاش؟ لان ا ايكغيك كتساوي زيرو. علاش؟ لأن لو موفمون se fait sur OX seulement. Sur OX seulement. ها مزيان. دابا غادي تقلب لي على هاد الناس هادو. شكون هو ار اكس؟ هاو تساوي عندك هنا ام عندك هنا ا. شكون هو ار اكس؟ لا بروجيكسيون ديال ار على اكس فين كنطيحو؟ كنطيحو في اف. غنكتب اخويا اف هي الاولى بما ان سونس اوبوزي موان. علاش؟ لان اف عندنا فيغ لو او اكس عندنا فيغ لو با. بي اكس غنبروجيتي بي مع اكس طق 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 طق. دونك هادشي اللي عندنا هنايا شكون هو هذا اللي عندنا هنايا؟ هو بي اكس. الفا بوي الفا اللي هنايا كنا سميناها الفا بوي. علاش؟ باش نعقلوا بان الفا اللي هنا كتكون ما بين بي او ايكغيك. ها بي ها او ايكغيك، ها الفا كاينه هنا ها الفا كاينه هنا. بي اكس بارابور الالفا شنو؟ اوبوزي فين كاين؟ سينوس. دونك غنلقاو هنايا عافاك بي فوا سينوس الفا. بما ان لي دو سونس بحال بحال غندير هنايا بلوس. دونك غتولي عندك هنايا ام فوا جي فوا سينوس الفا ناقص بوتيت اف كتساوي لنا ام فوا ا. جو شارج بوتيت اف غتمشي هادي هنا وهادي هنا، شنو غنلقاو اف كتساوي ام فوا جي فوا سينوس الفا ناقص ام ا. والله يرضي عليك الا ما كانش استاذ بغاك تبين شي فورمول شي تخربيقه ما تعمل ما تنشر داكشي لقيتي خليه، حيت ربما من بعد بغيتي تختزل ولا شي حوايج زوينين. دونك بوتيت اف صافي درناه. فين غنمشي دابا؟ جو شارش ار ان كاينه سويفون ايكغيك. دونك جو دوا بروجي سويفون ايكغيك. دونك غنعاود ندير بروجيكسيون وحده اخرى نجيما وغنقول استاذ دابا بروجيكسيون سور شكون؟ سور او ايكغيك. زوج طق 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 طق. اش غادي يولي عندك؟ غنحيدو لي فيكتور من هنايا وغتولي عندي بي ايكغيك زائد ار ايكغيك ايكالا ام ا ايكغيك ايكالا زيرو. علاش ايكالا زيرو؟ حيت ا ايكغيك ايكالا زيرو. علاش ا ايكغيك ايكالا زيرو؟ حيت لو موفمون سو في سويفون او اكس سولمون. حنا هضرنا داك النهار في لي موفمون ريكتيلي بحال هكا او بيان بحال هكا توجور اي حاجه سويفون ايكغيك تتمشي. لي في ايكغيك تيكون كيساويو زيرو ولي زا ايكغيك تيكون كيساويو زيرو. لان هاد السكيو فاش غيكون كيتحرك شحال ايكغيك ديالو هنايا؟ زيرو هنايا زيرو هنايا زيرو. دونك نو فاري با ايكغيك ديالو كتبقى نفسها. شكون كيخلق ليا لا فيتاس؟ فارياسيون دو ايكغيك. بما انه نو فاري با ما كايناش في ايكغيك. وشكون كيخلق ليا ا ايكغيك؟ فارياسيون دو فيتاس. بما ان في ايكغيك نو فاري با دونك ا ايكغيك ديال زيرو. السلام عليكم. الله يعاون. دابا هنايا هذا غيبقى لنا هنا ايكغا زيرو. شكون هو ار ايكغيك؟ بروجيكسيون ديال ار على ايكغيك فين كنطيحو؟ كنطيحو في ار ان. دونك غتبعد لنا ار ان زائد و بي ايكغيك غتبروجيتي هنايا طق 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 يجيك هذا اللي عندنا شكون هو بي ايكغيك. بي ايكغيك بارابور الالفا شنو كيشكل؟ ادجاسون فين كاين؟ كوسينوس وعافيك ا موان غتكون بي كوسينوس الفا. علاش لو موان؟ لان بي ايكغيك فيغ لو با و ايكغيك فيغ لو او.
دونك من هنا غنجبد ار ان، شنو غتلقى ار ان كتساوي هي ام جي كوسينوس الفا زوج. شنو غدير دابا؟ غتهز ار ان لو بوزيتيف وتعوضهم في كوفيسيون دو فروتمون، غتولي عندك اخويا هنايا الكا كتساوي لنا شكون؟ كتساوي لنا ام جي، كتساوي لنا ام جي سينوس الفا ناقص ام ا لو تو سور ام جي كوسينوس الفا. خلاص ما تعمل ما تنشر ما تختزل ما حتى حاجه سالين زوين. بعدين لو بروف شنو بغا؟ اون قول لي شنو بغا؟ شنو بغا من بعد؟ à l'instant t b calculer la valeur de a. عطاك في بي، عطاك لا فالور دو في بي. دونك شنو غتمشي دير؟ بما ان عندك في بي وعندك تي بي، شنو غتمشي دير؟ تقلب على ليكواسيون اوغير دو فيتيس، تقلب على ليكواسيون اوغير دو فيتيس، وليكواسيون اوغير دو فيتيس ملي كتجيني من البريميتيف ديال ا، اش من ا اكس ولا ا ايكغيك؟ ا اكس، حيت ا ايكغيك ما كاينش ما خدامش. دونك اش غنمشي ندير دابا انا هنايا؟ غادي نسمي لا كيسيون ديالي بعدا واحد جوج، وغنقول الاستاذ اون ديجا نفكروا استاذ فكر معايا، اون ديجا راه عندنا راه حنا لاقيين قبيله ان ا اكس عرفت فين هي؟ نورمالمون هي هادي، ان ا اكس شكون هي؟ ان ا اكس شكون هي؟ هي جي لا انت هنايا تهبط هاد الايمان شنو ولا عندك هنايا هي جي سينوس الفا ناقص اف سور بوتي هاي عندك هادي. وحنا عارفين وغتقول الاستاذ عاوتاني اي اون سي كو عارفين اي اون سي كو دو بوان ان ا اكس مالو هو دي في اكس سور دي تي بار انتغراسيون plus les conditions initiales. Je trouve que Vx de t كتساوي هذاك ال ax القيسي اللي هو j هو سينوس الفا. سامحوني حنا كنقلبوا على ax بلا ما نعوضوها، سمحوا لي انا غنخلي هذه هنا غير كوم كوا انها ديفيرون دو زيرو نخليها، وانا هنا بلا ما نعوض حيت انا كنقلب على ax. صافي غنخلي هنايا ax فوا t بلس شكون؟ بلس v0x. v0x فين كنجيبوها؟ واش افيك فيتاس انيسيال ولا سون فيتاس انيسيال؟ شنو قلنا في التمرين؟ ها؟ سون فيتاس انيسيال غتمشي هادي حيت عندنا سون فيتاس انيسيال. اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا بان ا في اكس كتساوي هادشي. اش غندير دابا لهادشي هذا؟ او بوان بي. اش غيولي عندك هنايا؟ في بي كتساوي ا اكس فوا تي بي. دونك ا اكس شكون هو في بي سور تي بي. صافي شحال دار في بي؟ 20 والاخرى دونك عندنا 20 على 10 كيساوي شكون؟ جوج متر سكوند موان. صافي هادي درت انا غير باش نبين بان ديفيرون دو زيرو، ولكن ليكواسيون خدمتها ب ا اكس سولمون حيت انا جو شارج ا اكس غتبقى افيشي. راه اصلا هذاك الموفمون اكسيليري باش عرفتيها بدا من الزيرو وصل ل 20 ما يمكنش يكون كيساوي زيرو. صافي انا غير بغيت نزيد داكشي نورمالمون انا ما رديتش البال ما كتبتش هادشي كاع، كتبنيش انا ا اكس ديفيرون دو زيرو نهبط. صافي انا غير ما رديتش البال، اما انت في ورقتك بغيتي نمسحها نمسحها بلاتي. هانت نحيدو هادي كاع هانت غادي غير تفكر الاستاذ بان لاكسيليراسيون ا اكس ديفيرون دو زيرو حيت الموفمون عندنا اكسيليري باش عرفتي اكسيليري بدا بزيرو وصل ل 10 راه 20 وصل ل 20 دونك راه اكسيليري. دونك ا اكس غيكون ديفيرون دو زيرو. دونك الا بغيتي في اكس دير بريميتيف ديال ديفيرون دو زيرو هي ديفيرون دو زيرو فوا تي زائد في زيرو اكس. هذا كيساوي زيرو. السلام عليكم. الله يعاون. ها؟ لا في زيرو اكس ديبون دو كونديسيون انيسيال. واخا نكونوا في بي ولا في سي ولا في دي كتبقى ديال الكونديسيون انيسيال. هذه اللي كتاخذ بي. ها هي عطيتها بي. صافي كاين شي سؤال اخر؟ غنرجعوا للفيسبوك دابا حيت كان اللي وجدتي انت قبيله كان خاصك في مشكل واحد هو ما عندكش غتعاود تهز لاكسيليراسيون منها تعاود تحسبها هنايا. نديروها هنايا غتعاود تحسب ما غنحسبش انايا انت كتعاود تحسب داركم. اش غيعطيك هنايا؟ ام جي سينوس الفا ناقص ام ا لو تو سور شكون؟ ام جي كوسينوس الفا. اصلا لا ماس غتختزل لك واش الاخر غتعوض. صافي صافي صاحبي مسح هنا بغا الاستاذ
نعم الاستاذ بغى ار بسمة بغيت ار 1 3 غاسين عافاك الار اش كتساوي ليا غاسين كاري ديال شكون ديال اف او كاري زائد ار ان او كاري كنطلب في الشيم في الاكسبريسيون عندي تما الطونجون عندي الطونجون خصها تبان الطونجون ساهله باش تبان شكون هي الطونجون هي غنمشيو لاف نطيروها غنطير الاف ما تبقاش شنو عارفين حنايا عارفين بان الطونجون ديال في كيساوي لنا اف على من على ار ان اذا من هنا غنجبدو بوتيت اف شكون هو بوتيت اف هو ار ان فوا طونجون في غندير هادشي او كاري ونحطو هنايا اش غادي يولي عندك غيولي عندك بان ار كتساوي غاسين كاري ديال شكون ديال اخويا ار ان او كاري طونجونت في او كاري زائد ار ان او كاري نعمل ار ان او كاري نخرجها برا صافي ها انت اسمع معايا هادي غيولي عندك هنايا ار كتساوي غاسين كاري شنو عندنا هنايا ار ان او كاري فاكتور شحال غيشيط لك هنايا طونجونت كاري في زائد 1 داكشي اللي باغي ار ان بما ان او كاري ممكن تخرج برا اش غتولي غتولي ار ان غاسين كاري ديال شكون ديال طونجونت كاري في زائد 1 هاد خونا شكون هو السلام عليكم ام جي كوسينس الفا غاسين كاري ديال طونجونت كاري في زائد 1 شكون هي هادي السلام عليكم اف ان ما فيهاش واحد الاكسيليراسيون اف ان لا هاي دابا غندوزو لوسو لوسو تما دار لك الاستاذ زوين عطاك لي زيكسبريس كان خصهم ما يعطيهمش انت تلقاهم ولكن حنا غنمشيو مع التبعي صافي داك السكيور جا السي دابا هوب غينقص فين غيولي شوت صغارولي يعني غينقص الى من هنايا عرفنا شحال غيطيح مول غيبدا من هنايا عرفنا شحال غيطيح كيتسمى شوت بارابوليك شوت بارابوليك كيمشي ليه بلا في نورمال انو سيمي كا سون بو الى الاستاذ زاد معاك شي فورس كتزيدها بحال في 2010 زادونا واحد لاكسيون دو لير راه كاينه في الشين سيروا شوفوا زوين 2009 غنحطو غدا 2014 هو نصايب واحد 10 ديال الوطنيه في الميكانيك نوليو بها ما علينا هنايا الاستاذ دار معاك زوين قال لك à l'instant t0 que l'on considère comme une nouvelle origine le skieur quitte la partie BC le lum وعطاك لي سيكونسيون اوفير عرفتي شنو عطاك لي سيكونسيون اوفير في الامتحان عطاك الذهب عرفتي عطاك غناك الله ها جا الاستاذ ما لقى ما يدير دوزيامون عطاك اخويا لي سيكونسيون اوفير شنو قال لك؟ قال لك اخويا اكس دو تي كتساوي شكون؟ كتساوي شكون؟ بي سي كوسينوس الفا فوا تي ناقص 15 وقال لك هنا ايكغيك دو تي كتساوي شكون؟ موان جي سور 2 moins g sur 2 fois t carré plus bc sinus alpha fois t. قال لك السؤال الاول déterminer dans le cas bc كتساوي لي كوردوني دو سومي. اول حاجه سير على السومي سير شوفوا في الشيما مابقاش تعيش في الاحلام. عارفه سيبوزون هاد خونا يطيح هنايا شنو تسمى البلاصه هادي؟ شنو تسمى البلاصه هادي؟ السومي. عارفه اصلا هي الفيديو السومي صافا هاي في سومي انا باغي لي كوردوني دو سومي مي غنجيبهم من هذه دو زيكواسيون غتقول الاستاذ هنايا او سومي سنطيه غتقول الاستاذ هنايا او سومي اس دو بوان غيولي عندك هنا اكس اس ايكال غيولي عندك ايكغيك اس ايكال زوج شنو غيولي اكس اس غتعوض هادشي هنايا غيولي عندك هذا هو في سي كوسينوس الفا فوا تي اس ناقص 15 وهذا غيولي عندك هو موان جي sur 2 fois ts au carré زائد vc sinus alpha fois ts. كون كان الاستاذ زوين تصور معايا كون كان الاستاذ زوين من هادشي كون عطانا تي اس هنانا دابا المشكل ما عندناش تي اس خاصك تقلب على شي حاجه جديده وحده اخرى شنو هي هادشي اللي فهمتي هنايا انت عارف انت هادشي عندك ها هو انت هادشي عندك انه او سومي انت هادشي عندك انه او سومي راه في اس ايكغيك
كتساوي زيرو. هادي راه معطى، هذا راه ساروت، هذا راه كلي. إذا شنو خاصك أنت؟ ما كرهناش تكون عندنا ليكواسيون ديال في إيكغيك نعاودو بزيرو نجبدو تي. عندك ليكواسيون إيكغيك؟ ما عنديش، ولكن عندك إيكغيك. اش غنديرو ليها؟ تولي سميتها في إيكغيك. زوين. غتمشي تقلب على في إيكغيك. في إيكغيك شكون هي دي إيكغيك سور دي تي. غتدير ديريفي لهاد الناس هادو. اش غتعطيك هنايا؟ جوج غتهبط مع جوج غتمشي، غيبقى لك موان جي فوا تي زائد في سي سينوس ألفا. دابا هذا غدير هادشي كامل كيساوي شحال؟ زيرو، تجبد منو تي اس تعوضو هنا وهنا وهنا. غنضربها 10 غادي. ما شوف هو في الشوفه ما غيعجبكش، ولكن إلا مشيتي اليوم في الدار، اليوم مشيتي للدار، اليوم عاود وشوف شحال وقع. دونك حنا عارفين على ان في اكس ايكغيك كتساوي زيرو. ولا بغينا نجبدو من لا دوزيام شنو هي مثلا؟ إيكغيك. تعاودي من الزيرو قريبه لك هنايا، تخليها لي قريبه لك، وتعاودي انت من ا اكس ا ايكغيك وديري بريميتيف وتلقاي في اكس في ايكغيك هاكي من حقك. نخلي انا حامل في دارنا ونمشي للمرجان ولا نمشي ياك سير للمرجان. ماشي صعيب، ماشي خلاص صحيح تمام. قول لي انا شحال كاع عندك؟ يعني هنايا موان جي فوا تي اس زائد في سي سينوس الفا. من هنا غتجبد تي اس، شنو غيولي عندك تي اس كيساوي؟ هو في سي سينوس الفا لو تو سور جي. غتشد هادشي دابا تعوضو هنا، انا ماشي يديك سد، انت غتعوض هذا فين؟ هنايا، تعوضو فين؟ هنايا، غتعوضو فين؟ هنايا. وغدير ابليكاسيون هنا. صافي. الا بغيتي تعوضو بلا هادشي ما تخافش، حسب هاد لا فالور رقم عدد وعوضو هنا بالارقام وصافي. دابا صافي اخويا زيادو اوكي. واجي معايا اخويا جوج ناري جوج. Déterminer en fonction de G alpha la condition que doit vérifier la vitesse VC pour que le skieur ne tombe pas dans le lac. اسمع، شحال خاصها تكون VC باش لو سكيور ما يطيحش هنايا؟ ما بغاش يطيح هنا. شحال خاص تكون VC باش ما يطيحش هنا؟ شنو غيخصنا؟ بعدا الاول ايكواسيون سير الاربع هاني قلق بها خصها ايكواسيون تراجيكتوار. علاش؟ حيت عندنا يطيح ما يطيحش. شنو معنى ما يطيحش في اللاك؟ يعني ينقز موا يطيح فين؟ فوق موا ينقز. بغيتي ما يطيحش هنا موا خصك ندير زوج سباق، يعني يطيح موا. شنو يطيح هنايا؟ اكس كتساوي شحال؟ زيرو. إيكغيك كتساوي شحال؟ زيرو. فين كاينه اكس و إيكغيك؟ ايكواسيون تراجيكتوار عندك؟ ما عندكش. دونك خصك تمشي تحط ايكواسيون تراجيكتوار هي الاولى، تعوض اكس بزيرو، تعوض إيكغيك بزيرو وتقلب على فيس. صافي. اوكي شنو هي لا كونديسيون؟ لا كونديسيون هي انه ما يطيحش في اللاك. دابا راه كاينه في خاص تما. اوكي راه ما عندنا لا ديستونس لا والو. عندك زيرو شنو زيرو اكس ايكال زيرو ايكال زيرو. نو ولكن لا كونديسيون. لا كونديسيون دو شنو؟ لا دو نو كونديسيون با تومبي دون لو لاك ولا سيغ. شنو هي؟ هو دير عطاو انه هما كيسولوك انت على لا كونديسيون. لا كونديسيون كو دوا فيريفي في سي. شحال خاصها تكون في سي باش ما يطيحش هنا؟ دابا شنو خاصها تكون دابا باش نمشيو دقيقه ما يطيحش في اللاك؟ شنو معنيتها؟ يطيح هنا، يعني يطيح هنا ولا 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 اللي بغيت. موا كنمشيو للمينيموم. موا فين خصو يطيح؟ فوق. مزيان. شنو هي يطيح فوق؟ خاص اكس تكون كتساوي زيرو و إيكغيك تكون كتساوي زيرو. حيت غيطيح فوق. يعني لابسيس ديالو زيرو إيكغيك ديالو زيرو. شكون هي ليكواسيون اللي فيها اكس و إيكغيك؟ ديال تراجيكتوار. خصك تمشي دقيقة. صافيني. غنلقاوها من هنايا، غنجبدو التي من نعوضو هنايا. جبدي التي من هنايا، شنو غتلقاي التي من هنايا؟ هذا غيمشي هنا غيولي شكون؟ اكس زائد 15 على في سي كوسينوس الفا.
عاودها هنايا. شحال عندك إيكغيك كيساوي؟ قولي لي موان جي سور دو إكس زائد 15 على في سي كوسينوس ألفا لو تو أو كاري زائد شكون؟ زائد حيدو هادشي زائد في سي فوا سينوس ألفا فوا إكس زائد 15 على في سي كوسينوس ألفا. هاي وغتعاودي شنو؟ إيكغيك كتساوي زيرو إكس كتساوي زيرو وتقلبي على في سي. نكمل. صافي عاد تكملوا راسكم. طيب غادي هذا كيساوي زيرو ودي هذا كيساوي زيرو ودي هذا كيساوي زيرو وتقلب على الفيس. غيخرج واقيلا من الدوزيام دوغري قلب عليه. صافي تي تخوف تي شارج تي تخوف غتقلب هنا على الفي سي على خاصها تكون في سي. تمرين زوين وخا سيونس مات حاولوا زوين انا عجبني.